هلا والله يا جماعة، معكم مصطفى. رجعت لكم فيديو اسطوري. اليوم جبت لكم افضل resource pack ات لماينكرافت الجوال، راح تفيدكم لل PvP وراح تزيل ال lag. قبل لا نبدا، اضغط ال like وفعل زر التنبيهات حتى يوصلكم كل جديد نشره من القناة. ويلا let's go على ال resource pack الاول. ال resource pack الاول راح اغير لكم شكل ال redstone وال gold، وراح اغير لكم شكل ال diamond، وراح اغير لكم شكل ال lapis. احنا نروح على الاساسيات، عندنا السيف وعندنا هاي السهم والقوس. نفس ما تشوفون، اشكال السيوف جدا رهيبة واسطورية. وهنايا bucket الماء والسهم، وهنايا كرة الثلج والسنارة، وهنا ال potion ات. الاكل ما متغيرة به هواية شغلات، فقط متغير به هو ال golden apple العادية و golden apple المطورة والتفاحة. هنا عندنا بس البيكاكسات والاكسات وال shovel. خلنا نجرب ونروح ندخل لللافا ونشوف النار. شوفوا، يعني واضحة الشاشة، ما متغطية الشاشة كلها، يعني حرفيا يفيد بال PvP خصوصا. هنا شكل ال chest plate والخوذة، اشكالهن جميلة. والان راح استعرض لكم جميع المواد. ال resource pack الثاني راح يغير بال redstone وال gold وال diamond وال lapis، وايضا راح يتغير باشكال السيف، راح تكون شكلها اسطوري. وبعض الاكل راح يتغير، راح تغير ال axe وال pickaxe وال shovel، وايضا تغير شكل اللافا، وايضا شكل الدروع تغير وصار جدا جميل. ونروح على اللافا نشوف شلون راح نحترق باللافا. الشاشة واضحة ام لا؟ نفس ما تشوفون، الشاشة واضحة جدا. شكل السيف جدا رهيب واسطوري وجدا حماسي، ويخليك حماس لل PvP، وقيمة 10 من 10 كشكل واسطوري، وهذا سيف diamond. احنا عندنا هنا شكل ال bow مرة فخم واسطوري، يعني جدا رهيب، نفس نسخة ال PC، جدا رهيب واسطوري. هذه potion ات في ال resource pack، هذه شكلها وصوتها مرة اسطوري. والآن راح اعرض لكم جميع المواد في هذا ال resource pack الاسطوري. وصلنا لنهاية الفيديو، أتمنى أعجبكم. لا تنسون ال like وتشتركون بالقناة وتفعلون زر التنبيهات حتى يصلكم كل جديد ونشر أي mod أو أي resource pack بإذن الله. وإذا تريدون طريقة التركيب، اكتبوا لي في التعليقات حتى أنشر لكم إياها. ويلا مع السلامة.